البريت الأول، طلب الإخوان الحاضرين إعادة للبريت الأول. الآن مع إعادة للبريت الأول، فليتفضل. الشعر شاهد عيان الذخر الأمجاد، من سالف الوقت قبل الجاهلية، يكتب نهار الفخر تاريخ ميلاد فعل المطانيخ من بين البرية. تارد هواجيس شعري كل ميراد، قامت تسابق على الميقاف حية، الربع يقولها في كل الأعياد أهل الفعل والسيوف الصيرمية. العزوة اللي تعز بلاد وبلاد، مزبنين الدخيل العبدلية، يا مرحبا في محل الأد عباد اللي لهم في الفعول الأولية. ويا مرحبا بالضيوف ألاف وحاد، ويا مرحبا هيل عز ومقدرية، على النقا والوفا في دار الأسياد وعلى فقار الحشو والشاذلية. الشعر شاهد عيان الذخر الأمجاد، من سالف الوقت قبل الجاهلية، يكتب نهار الفخر تاريخ ميلاد فعل المطانيخ من بين البرية. تارد هواجيس شعر كل ميراد، قامت تسابق على المقاف حية، الربع يقولها في كل الأعياد أهل الفعل والسيوف الصيرمية. العزوة اللي تعز بلاد وبلاد، مزفنين الدخيل العبدلية. الشعر شاهد عيان الذخر الأمجاد، من سالف الوقت قبل الجاهلية، يكتب نهار الفخر تاريخ ميلاد فعل المطانيخ من بين البرية. يا مرحبا في محل الأد عباد اللي لهم في الفعول الأولوية، يا مرحبا بالضيوف ألف واحد، يا مرحبا هي لعز ومقدرية، على النقا والوفا في دار الأسياد على فقر الحشو والشاذلية. الشعر شاهد عيان الذخر الأمجاد، من سالف الوقت قبل الجاهلية، يكتب نهار الفخر تاريخ ميلاد فعل المطانيخ من بين البرية. عيال عمي يجون في كل ميعاد، لا تزاحم هل اشتاد المطية، اللي لهم في الزمان اشتاد واشتاد، اكبر فخر للعطا واكبر هدية، اللي ذخر له شيوخ عماد واوتاد، راشد وشايق وفتنان الحمية. الشعر شاهد عيان الذخر الأمجاد، من سالف الوقت قبل الجاهلية، يكتب نهار الفخر تاريخ ميلاد فعل المطانيخ من بين البرية. وشوي قل يحتمل ميقف في المد، عز الله انه ما هو ترك خوية، صدعان ومزحم لهم تاريخ رواد، على المعادي نحرب عالمية، الجود في بذلهم صدر وراد، والشعر في مدحهم له قابلية، أمجادهم تنكتب بالصارم الحاد، وانفسهم من طهارتهم غنية. الشعر شاهد عيان الذخر الأمجاد، من سالف الوقت قبل الجاهلية، يكتب نهار الفخر تاريخ ميلاد فعل المطانيخ من بين البرية. الجود منهاجهم ورثوها الأحفاد، بفعالهم ما خذوها بالعطية، من سامح محمد محمد ضد الأضداد، مع الحميدي لهم وقفة قوية، لا جاء نهار العدو تصبيح وهجات، كل وقف الصفوف الأولية. الشعر شاهد عيان الذخر الأمجاد، من سالف الوقت
فلا صدوق المزون الموسمية على الكرم والسخاء والجود معتاد راعيها لا من ضمير وصدق نية سيرة فخر شامخة في روس الأشهاد من جودها البخل وفتها المنية الشعر شاهد عيان الذخرى الأمجاد من سالف الوقت قبل الجاهلية يكتب نهار الفخر تاريخ ميلاد فعل المطاليخ من بين البرية هذه شهادة على تاريخ الأجداد تبقى للأجيال بالعز محامية هذه شهادة على تاريخ الأجداد تبقى للأجيال بالعز محامية يا مرحبا فيك يعطيكم العافية جميل بارك الله في صاحب هذا الأوبريت بارك الله في الجميع الآن يا أخوان أيها الحفل الكريم حضورنا الكرام نكرر الترحيب لكم جميعا باسم والدنا شهيد بن زاحم أبو محمد أهلا وسهلا بالجميع هناك أمسية رجاء الوقت ضيق نطلب من إخواننا شعار الأمسية على قصيدة لكي لا يتأخر العشاء على الإخوان الحاضرين شعار الأمسية تفضلنا الآن لدينا عند المنصة الشاعر سلطان بن هادي بن بشير والشاعر مقرن البهيجي لتيبي فليتفضل سلطان بن هادي بن بشير فليتفضل مشكورا آل بإلقاء القصيدة الأولى لحظة ما بديت أهلا بالجميع في محل الجميع ما لك شغلك تتكلم في محل ربعي وفي محل والدي رشيد بن زاحم العضيلة فأهلا بالجميع وحياكم الله على الرحب والسعة نبدأ أمسيتنا لهذه الليلة المباركة التي أسأل الله العلي العظيم أن يبارك لعريسها ويوفق بالمال والذرية الطيبة إن شاء الله وعلى الحضور أن يقولون آمين نبدأ أمسيتنا لهذه الليلة مع الشاعر سلطان بن هادي بن مشير فليتفضل مشكورا بإلقاء القصيدة الأولى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مساكم الله بالخير جميع في البداية أبارك لمحمد بن رشيد العضيلة زواجه وأقول لك كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير هذه قصيدة في صاحب السمو الملكي الأمير سعود الفيصل وزير الخارجية أقول الشعر ما يوفيك يا عالي الشان لا ولله المنفرد بالعبادة لو اكتب بسيرتك 200 ديوان ما تحصل نقص ما من زيادة لأنك جعلت اسمك للأمجاد عنوان بنيت في بطن السيادة من كثر ما جربت في كل ميدان أخذت من بنك التجارب شهادة يا سعود بن فيصل على مر الأزمان تبقى مجاود الفخر والريادة يا سعود بن فيصل يا همال الأمزان يا سلة السيف الصقيل وغماد حكام ماروس البلد وانت الامتان والبيت دايم عزته من عماده انت المثال الاول بكل الاوطان القاتل مهيب بيات قاده الاخوان نوره ترفت طوال الايمان وعين المعادي مثل عين الجراده وفداك من دون المواجيب كسلان اللي يزل بها الضحى في رقاده اللي وجوده في حياته علشان نومه ملبوسه وشربه وزاده وفداك من في بحر الاحلام غرقان وكسر ويرنم في الهشيمه اجداده الله خلق اعجاز في هيئه انسان في كل خطوه تستحق الاشاده علمت من العوق لو كان مكان ما يطرح رجال العزم والاراده وعلمت من التجربه خير برهان وان الاصيل اصيل لو طال ماده تكفين يا عوص القوافي والاوزان ابيت في عنق الثريا اقلاده يبني ولا يبني على غير سيسان ويزرع ويعرف قبل يزرع حصاده لانه ولد فيصل وفيصل اكحيلان فيصل رضع معزته من هذا وانا ماني معك بعض الاحيان اللي تقول النار تخر رماده سلامتك صح لسانك وبارك الله فيك الان مع الشاعر المبدع مقرن البهيجي لتيبي فليتفضل بإلقاء القصيده الاولى انا بمدح رجال من عتيبه يستاهلون هذه قصيده في حال السامعين
في خالد بن عساف بن عمارة يقول نبي عشرة من عتيبة مثل خالد ولد عساف بن عمارة اللي جات المواقيف انتفى خربه سليله للكرم والجود واهل الطيب والميقاف يدينا في مواقيف الشدايد سله وحربه نصيته في لزومي قال عود ما عليك خلاف مدى مني على الكرسي لزومك لا تفكر به لزومك في يديني يلبهيجي وثقال اخفاف وانا خابرك يا خالد فعولك كلها ذربة عسى يفداك خبل لاحتمال موضوع ما ينشاف روابع الردية والهزيلة ضيعت دربة وعسى يفداك تيش ما يعرف الحق والانصاف تصب العلم في اذنه والبلا من شقها الزربة ألا ينادر اللي منزلك في عالية المشراف ورثت من رجال في القدايم تنطح السربة وترى الغربة ما هي في السند واليونان ويكون كاف أنا عد الغياب عن النشامة مثلكم غربة سلامتك صح لسانك بارك الله فيك واستاهل الآن مع الشاعر سلطان بن هادي بن بشير في القصيدة الثانية فليتفضل أنا أهجوشي كل ما عسعس الليل قامت تشد وتارها وتعزفها على الطروق الراهية والمواويل شفني اللي ما ريت فيها وشفها تارد على دجلة وتارد على النيل ومن البيوت الشر تطرح علفها وليعت لو قدامها سبق الخيل لومك على اللي وقفتها ما يوقفها ما يترك الواجب سوى بارد الحيل ولا يشعد المهرة سوى من عسفها لحضرت سيل على عاتقه سيل وانسمدت روس نجوم تخطفها تقطع لها كيلو وتقطع لها ميل إلى عودت يوم وصلت من تصفها حزمتها باللي عليها الدواليل البندق اللي ما تغير هدفها وقفت روس الرجال المشاكيل يمتابع الشعار والشعر طفها لو ان عمري ما لحق سالفة الجيل اصبح بحور المعرفة وعرفها قدر الطيب عدو الغرابيل اللي يدينه المراجل عكفها بين الرجال الصارمين الحلاحيل الطيب عمله من يمينها صرفها ما هو بدويني ولا هو ببخيل وصايف يتعبها من وصفها تطقدم رجله جميع العراجيل لنا الصعايب خلف ظهرها نسفها ولا الردية تحرم عليها المواصيل مالي ومال طرقها ومن عطفها ما منور الرديان غير البهابيل والذوق ميلات السنين وصلفها ابعد عن الحاهم لو انهم مقابيل والرفقة اللي دون نوماس عفها الناس نعرف طيبها بالمحاصيل ونعرف مقام بيوتها من كنفها ولا انت اللي طبعك الحط والشيل اللي طبخ سم مرقتها رشفها مالك وربيض المعاني مداخيل ترزم الريشة جناحك لتفها ما تمشي الميلة على معدلة الميل هود على نفسك وهون حسبها لو ترقع فعولك بكثرة لقاويل ترى الجريدة ما كساها سعفها ولو قلت انا اللي في طوال لقاذيل ولفتها ساعة تردى ولفها كم من طمان في حشمة وتبجيل خير من بعض الطوال وجيفها من تبنبي الله ولنتها بجبريل حتى تصف ايمانها وتحلفها خبل على قول البدو مثل ما قيل دربة حصات رزاح مدري حذفها سكرت سمعي عنها للقال والقيل وعزيت نفسي مما عزت شرفها وبعض الاوادم في دروب الرياجيل مثل الجرادة عينها في طرفها واللي بغى يطلع مع الجدي وسهيل يبث ثقافة واللغة ما عرفها سلامتكم صح لسانك حضورنا الكريم أنا أجزم وأؤكد بأن البعض منكم يمكن الأكثرية يرغبون شعر الغزل والغزل مرغوب خاصة اللي مثل عمري أنا فما فوق مرغوب لهم الغزل يجدد أيام الشباب في قصيدة لشاعر أطلق عليه الشاعر المبدع دائم السيف الأمير خالد الفيصل كما أعتقد خالد الفيصل أو عبد الله الفيصل بريح الشمال وكررت أكثر من مرة وطلبت الآن للشاعر جاسر بن غضيان يقول فيها فلت شعرها وانحنت ودها شي تنثر الأشقر وغطى نظرها وتدارك نكفوفها وجهها الضي ورد ما رد النظر من شعرها ونادت على خي لها بالعمر غي قالت تعال سوارتي من كسرها وجاوبت وانا منتحي وانس الكيس وجاوبت وانا منتحي وانس الكيس واردت علينا أخسرها لكن يا حي انكسر خاطر الحي احترت في شمس الضحى من حذره هي هي لا ذي صورة
ما يبي وهي فعلا بشر ولا اصورها وظنيتها وانا غريب بهالحي. تقول المقرود روحه دمرها وطوت استارتها على النافذة طي وسلاشة النظرة وعادت بثرها. وانا بدون شعور قمت افرك يدي هذا جزء من نظرته ما قصرها. جمالها شرزي ولا زيها زي وما وصفها شاعر ما قدرها. صح لسان قايلها الشاعر جاسر بن غضيان. الان نواصل مع شعار الامسيه وانا تعمدت اني اقول بها القصيده حتى يعني اسحبهم الى شعر الغزل لكي يمتعون في ما نرغبه نحن الحاضرين. سلام مع الشاعر مقرن فلتفضل. هذه قصيدة عيد بن عبد الرحمن الصفياني موجهة لي وفيها غزل. يقول يا أهل الجديدة اللي يفر الوطى فر فر موصل غريب الدار في ساعتين اليوم سل بنزين فالزوت ذير يرهي على الطبلون فوق ميتيني يموج عمره موجة الحرة الأشقر ولهوب جاي له ونين وحنيني فكسار ابيض تو توهم صدر يا دوب جاله في الخليج شهريني زود على الراحه فخامه منظر انا اشهد انه مو ترى الطيبيني ومن زين شكله يودع الناس تطمر من لامعه حاضر يجيبه بديني ياخذوا جوابي لا صدف دربكم شر من كل عايق جعلكم سالميني يردوا على مقرن سلامنا مكرر سلامنا اصله خص للمسلمين يقولوا علامك يا البهيجي تقصر عن صاحبك مرت عليك السنين عليك شرها كبرى بانات واكبر وشرها اللي جات بينك وبيني شرها توفى ولا الزمان متيسر وانا احمد الله كل علم سميني الا الهوى يا صاحبي زرني زر تلتل معاليقي وبيح كنيني خلي مخليني من العام محتر ولا عاد من يمه علوم تجيني عهديبهم في العيد بالثوب الأحمر ومن عقبها ما عاد شفته بعيني مدري سند مسناد ولا تحدر ولا يروح يسار ولا يميني ولعاد له ذكر مع الناس يذكر وبعض العرب ما ننشده مستحيني وإن كان عندك فيه حيلات ودبر ولا عسى ربي عليهم يعيني. قلت حي الجديد اللي مديله موقر آخر مديل وفارق بحاجتيني يطوي طوال البيد فالقار والبر ولو لانت اجبر الصخر ما يليني رقمه وتصديره ونوعه مسمر على جبينه حي هاك الجبيني عليه روس تنطح الموتى الاحمر لثار البلجيك والمارتيني يا مرحبا عداد ما هل وامطر وحياكم الله فوق سمن وسميني والعود الازرق فالمباخر تبخر وتمره وبرية وفنجال صيني واخذوا مردي للجواب المسطر للصاحب اللي ضلع جنبه متين يردوا سلامي للرفيز المقدر نجم على روس الشواهق يبيني ينعتب الراع المقام المعبر على دروب الطيب مني وفيني يقولوا له انه لو يصير الدهر مر والله منسى صاحب ما نسيني يعيد دنيانا على الكر والفر ان صار على الدنيا على الموج تيني نوب على ما تشتهى الانفس انقر ونوب على ما تشتهيه السنين دار الدوالي بدهر والزمن مر وشرفت عن شوفتك حول سنتين ينتر في ذلي على العز واشهر من العلم والنار والنجمتين وعلى المراجل ساس بيتك معمر وان قالها ربي لجيك وتجيني وترى هوى راع القوام المخصر قد شاب راسي منه ورموشه عيني لا تشتكي حب الغضيض وتجور خابرك يا عيد انفاعي رزيني قبلك رفيزك حالته ما تصورت اصعب على الكفار والمسلمين من سبة اللي في الزمان المؤخر علق طموحاتي على الشفتين غرون صغير وخصر بطنه مضمر وعلى مشاريف الصدر قبتين يون وضلوع المحاني تكسر وجر فيه من الحدى والهجيني أو أن وضلوع المحاني تكسر وجر فيه من الحدى ولهجين يغنم زمانك وقبل النفع والضر على ما قال وراح والطيبيني وسلامتكم. صح لسانك وبارك الله فيك أيها الحفل الكريم. نجدد الترحيب لكم جميعا باسم والدي الشيخ
رشيد بن زاحم، فأهلا وسهلا بالجميع. نواصل هذه الأمسية الآن مع شاعرنا سلطان بن هادي بن بشير، فليتفضل مشكور. يقول يا وجودي وجد من طاح من فوق السنام، وانكسر له خمسة ضلوع وافهم يا فهيم. ويا وجودي كل ما لاح براق الغمام، وجد من شاف الهوائل وهو توه فطيم. ما استراح القلب والعين عيت لا تنام، والفرج عند الولي محي العظمة الرميم. تايه ما بين نور المحبة والظلام، والحقلهات والنات وذب الخريم. يا ولي فالروح بعدك على الدنيا السلام، من سباي بعدك المر شف حالي سقيم. كل مدلة وتسلى وقول اني تمام، تجلب وجع المحبين والليلة البهيم. والله اني مثل من صام مفطر عقب صام، ما قوى جوع المواصيل لا هب النسيم. وانت يلي تلحق القلب وحبه ملام، والمثل جد قال جاهل عن العاشق غشيم. لا تحسب اني تجاهلت قولك يا غلام، كيف بجهل وانت قولك مقره فالصميم. ميرتانك تجهل الحب بحورة الغرام، عزتي لك والله انك خبل وامك عقيم. المحبة مثل ضربة الفشق وسط الزحام، والهوى وادي وكل مع الوادي يهيم. والسعيد اللي حظوظه تبلغها المرام، والتعيس اللي سواتي على طلالة وجحيم. والله اني من رجال نظيم ولا الضام، مير جور الوقت خيم على صدر الحليم. مع كمانة من محاتيك يا سرب الحمام، كان ودك يمدارة تقيم وتستقيم. وصله مني تحيات واشواق وسلام، وذكره في بيت شعر كتبته من قديم. ما تهون العشرة الا على عيال الحرام، ولا يخون العهد غير اللئيم ابن اللئيم. سلامتك. صح لسانك وبارك الله فيك وبارك الله في الجميع والسامعين. الآن مع شاعرنا في القصيدة الأخيرة شاعر المبدع مقرن، فليتفضل. هذه قصيدة في الشيخ حمد بن خالد آل ثاني، استضافنا في دولة قطر، وبارك للشيخ تميم على الحكم. يقول: من يوم جيتت يا قطر ما لي عذر، هواجسي فكت عليك أبوابها. أنت قطر واللي ما يعرف وش قطر، ترى عيونه ما ترف أهدابها. بنت الفخر واخت الفخر وام الفخر، تعانق نجوم السماء بترابها. اسمت على سطح الثريا والقمر، احرقتي يتبود العدا واعصابها. في ضف ابو مشعل حمد ساس الفخر، مقدامها والنار من شبابها. الحاكم اللي عزمه يهد الصخر، لكشرت سود الليال انيابها. من هيبته كمروس تخضع له جبر، وكمروس لا طالت يقص ارقابها. ومن الكرم تنفق يدينه من بحر، على شعوبه ما يحسب احسابها. تعودت عينه على بعد النظر، وانساق رجله للصعيبه جابها. يصدق من الواقع وهمال المطر، واقرب من الحاجه على طلابها. مثلك نعده للعرب سيف وذخر، لساقت صدوف السنين اركابها. الله يمتع روحك بطول العمر والعافيه، تلبس جديد ثيابها. هذا وانا في دولتك صوت الشعر من هاجس الراس الضريبه صابها. جاين على دعوه يحق ليفتخر، من عزوه ذروه تميم انسابها. حمد ولد خالد مثل حر الشهر، على طوال جبالها وهضابها. جيتك يا ابن ثاني على عز وقدر من نجد، واحمل لك سلام اصحابها. احمل سلام قلوبهم بدو حضر، على قطر شبابها وشيابها. وشوفتك عندي يا حمد عيد الفطر، وازكى حروف اختامها في كتابها. شفني يا ابو خالد لجل راية قطر، يا زهاني ابيضها على عنابها. وسلامتكم. صح لسانك وبارك الله فيك، ونجدد كذلك التبريك للقطر وهالقطر وحكام قطر، ونقول عسى الله يديم علينا يا دول الخليج واخوان العرب الامن والامان في ظل قيادتنا الرشيده تحت رعايه الله سبحانه وتعالى، ثم خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز. مرحبا ترحب تنترقى سرود، واضية وطيبة من جودها، واضية وطيبة
لها مرحبا ترحب تنوي بالقيود والنفوس الطيبة مقصودها والنفوس الطيبة مقصودها مرحبا ترحب مثل الورود من بساتين تبوح ورودها ومرحبا ترحب دايم تزود يوم جود الناس مما جودها يوم جود الناس مما جودها ومرحبا ترحب ترقى سلود من كرمها ما تضيق حدود.